اقول جاكم الصقار ما فوق الصقار، الخلق وديع المنبجي قاعد في لغة 941 يا بعد روحي. وعلى البيك الزعيم بجود المنبجي الشبل من اشبال 941 يا بعد عمري. ولكم جرون كساس الحسكاويات، ولكم فؤاد العسكاوي ابو العسكاوي ناوشوني بزاز خواتكم ليد عصرة يا خوات القحبة. اصعدوا ولكم قواويد لا ظل هين بعرضكم للممات، لا نيت خواتكم اشق المكساسة الحساسات. رحميت اختك ابو علاء العسكاوي بزبي بزب ابو النور، رحميت اختك قاعدة على البابور، رحميت اختك وشعل بكسر العصفور، رحميت اختك يا اخي القعباني لغبوني هذا الامبراطور، رحميت اختك بيا عصاي، رحميت اختك وشرب الماي، رحميت اختك انا ولاي، رحميت اختك وخلاها تمص عيال هذا يقولوا له واي. اصعدوا لك رحميت اختك انا وفادي، رحميت اختك بالوادي، رحميت اختك وخلاها تعمل زب عبادي، لميت خواتك انا والسفاح، لميت خواتك على المرتاح، لميت خواتك وخليها تصيح تصيح، لميت خواتك بعار هذا يقولوا له تمساح، لميت اختك على الشختوره، لميت اختك الاموره، لميت وركب على زب هذا يقولوا عبوره، لميت اختك يا اخي القحبه يا خنفوره. اصعدوا لك ابن امتنا تصعد اصعد لنيت عرض عرض الحسكه طلعتكم ولك عدوان شاشات، لنيت نساكم قبل بناتكم قبل خواتكم، ولكم بزب نار نار يشلب على بنات الحسكه شرار. اصعد لك اخي القحبه قواد، لنيت عرض عرضك يا اخي الحيوان.